بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إذا نبقى مع الجزء الثاني من تقديم مادة اللغة الفرنسية للسنة الثانية إعدادي. لسنة كنا قد رأينا في المرة السابقة l'avant propos de ce livre يعني من هذا الكتاب، يعني تقديم لهذا الكتاب. يعني قرأنا l'avant propos وقمنا بشرح تقريبا جميع الكلمات. الآن سوف نرى لو سومير. إذا l'avant propos la présentation رأينا هذا. إذا هناك تيست ديفالياسيون دياغنوستيك في الصفحة رقم 7. لدينا البيريود 3. la troisième période 3 ça veut dire quoi période 3؟ لماذا période 3؟ أين هو البيريود 1 والبيريود 2؟ إذا البيريود 1 والبيريود 2 رأيتموه في السنة الأولى إعدادي. السنة الأولى إعدادي، الدورة الأولى والدورة الثانية هي لا بيريود 1 والبيريود 2. بروميير بيريود و دوزيام بيريود. الآن في السنة الثانية لديكم لا تروازيام بيريود et la quatrième période. وفي السنة الثالثة إعدادي la troisième année du collège سوف ترون la cinquième période et la sixième période. نعم. إذا سوف نرى الدورة الأولى البيريود الأول. vous avez plusieurs séquences بمعنى يعني مثل شابيتر أو جزء أو يمكن أن يعني تترجم إلى عدة أمور. سيكونس أو سيكونس معناها الأصلي المعنى المباشر لسيكونس يعني مقطع. سيكونس بالعربية هي مقطع. سيكونس 1 سوف نرى في البيريود 3 كم يوجد من سيكونس. لديكم سيكونس 1 سيكونس 2 سيكونس 3 سيكونس 4 سيكونس 5 ثم l'évaluation soutien et remédiation. l'évaluation يعني يعني الامتحان يعني الامتحانات التي تكون في القسم فهو l'évaluation. ولديكم هنا soutien et remédiation. soutien يعني دروس الدعم والتقوية التي يقدمها الأساتذة في يعني في إعداديتكم. إذا لا سيكونس 1 عنوان لا سيكونس 1 ما هو عنوان لا سيكونس 1؟ لا اون. ماذا تعني لا اون؟ لا اون هي الصفحة الأولى في الجريدة. الصفحة الأولى في الجريدة هي لا اون. سي لا باج لا بروميير باج دون جورنال لا اون. إذا بروميير سيمين هناك مجموعة من الأنشطة كما تلاحظون. لا ليكتور سوف نرى في لا ليكتور صفحة 10 l'organisation de la une يعني تنظيم أو ترتيب لا une التي هي الصفحة الأولى في الجريدة. لدينا أيضا نشاط langue communication le lexique relatif à la une. le lexique يعني المصطلحات relatif يعني المرتبطة بلا une يعني relatif يعني المعنية يعني لا une. le lexique relatif à la une. floral سوف نرى proposition d'un titre pour le journal de classe. proposition يعني اقتراح يعني في نشاط لغال يعني بمعنى الشفوي النشاط الشفوي. هنايا سوف يكون هناك proposition d'un titre يعني proposition اقتراح لعنوان. titre يعني عنوان pour le journal de classe من أجل جريدة القسم. لأن لديكم مشروع كما رأينا في avant propos. لديكم مشروع وهو مشروع إنجاز يعني جورنال للقسم. إذن ستحاولون اقتراح عنوان لهذا الجورنال. كما تعلمون الجرائد الموجودة في السوق مثلا هناك المساء هناك الصباح هناك العلم هناك أخبار اليوم هناك مجموعة من العناوين. إذن ما هو العنوان الذي سوف تقترحونه؟ حاولوا اقتراح عنوان ما. إذن هذا هو لوغال. ثم الأكتيفيتي الأخرى هي ليكري لا ماكيت دو لا اون. لا ماكيت دو لا اون يعني لا ماكيت دو لا اون يعني
يمكن القول يعني التحضيرات للا أون، تحضيرات للا أون، يعني ستحاولون يعني تحضير لا أون. إذن هذه لا بروميير سومين. لا بروميير سومين. لا دوزيام سومين ستكون هناك لا ليكتور، سوف ترون لي كومبوزونت دو لا أون، يعني مكونات لا أون، يعني دائما الصفحة الأولى لجريدة. Langue et communication, la nomination à partir du verbe. Langue et communication يعني سوف يكون فيها la nomination à partir du verbe، يعني nommer يعني ça veut dire التسمية. nomination يعني التسمية، أن تعطي اسما لشيء. التسمية à partir de verbe يعني انطلاقا من فعل. التسمية انطلاقا من فعل. هذا بالنسبة langue et communication. بالنسبة l'oral situation d'un journal télévisé. situation يعني وضعية جريدة متلفزة، يعني وضعية جريدة متلفزة. هذا في l'oral. في l'écrit composition de la une d'un journal scolaire، يعني مكونات لا une يعني الأولى، يعني الصفحة الأولى لصحيفة جورنال سكولير، لصحيفة مدرسية. سكولير يعني مدرسية. هذا بالنسبة لا بروميير سيكونس. لا بروميير سيكونس لا une. ثم لا دوزيام سيكونس. لا دوزيام سيكونس يعني لا بروميير سيكونس كانت في أسبوعين، لا دوزيام سيكونس أيضا في أسبوعين. ليديتوريال. لا دوزيام سيكونس سيكونس 2 يعني العنوان ديالها ليديتوريال. ça veut dire quoi ليديتوريال؟ ليديتوريال هي يمكن اعتبارها هي المقدمة، أو يعني العمود الأساسي، العمود الأساسي، وغالبا يكون عمود رأي. إذا لا بروميير سومين ليكتور يعني لي كاركتيرستيك دان إديتوريال، يعني كاركتيرستيك ça veut dire المميزات لهذا ليديتوريال. ثم في لا لونغ كومونيكاسيون expression d'un jugement d'une appréciation ou d'une critique ou d'une critique. يعني expression تعبير عن jugement هو حكم، تعبير لحكم أو لأبريسياسيون. أبريسياسيون ça veut dire يعني تهنئة أو تشجيع. أبريسياسيون تشجيع. أو دون كريتيك. كريتيك هو النقد، هو النقد. يعني سوف نرى في هذا النشاط يعني لي زيكسبريسيون، يعني التعابير، تعابير للحكم ما، والتعابير للتشجيع، وتعابير للنقد باللغة الفرنسية طبعا. فلورال سوف نرى négociation du contenu du journal de classe. négociation يعني نقاش حول يعني محتوى، يعني ماذا سوف يكون في جريدة القسم. négociation du contenu du journal de classe. d'accord. هذا بالنسبة للورال. بالنسبة للإكري élaboration du plan d'un éditorial. élaboration d'un plan d'un éditorial بمعنى يعني يعني العمل على بلان، على يعني برنامج. بلان بمعنى تصميم لهذا إديتوريال، يعني العمل على إنجاز تصميم يعني للعمود إديتوريال. احيانا لا برونونسياسيون كتخربق ليا. بون الوغ هذا بالنسبه لا بروميير سومين. لا دوزيام سومين لا ليكتور. لا ليكتور كومباريزون دو إديتوريو، يعني سوف نقارن بين عمودين. دو إديتوريو يعني اثنان، يعني إديتوريال. ترون يعني جمع إديتوريو كيف هو، إديتوريال كيف هو، يعني يصبح إديتوريال جمعها تكون إديتوريال جمعها إديتوريو، يعني AL تتحول إلى AUX. d'accord. alors la langue de communication présentation d'un fait ou d'un idée، يعني présentation يعني تقديم d'un fait ça veut dire تقديم لواقعة، d'un fait لواقعة أو لفكرة.
يعني تقديم لواقعة أو لفكرة. هذا في لونغ كوميونيكاسيون. بالنسبة للغال prise de parole en public. prise de parole en public بمعنى أن التلميذ عليه يعني أن يأخذ الكلمة أمام زملائه، يعني أخذ الكلمة أمام الناس. هذا في لغال. في l'écrit l'éditorial du journal de classe. يعني في l'écrit يعني سوف تحاولون كتابة، كل تلميذ سيحاول كتابة l'éditorial du journal de classe. Voilà. في la séquence 3 l'affiche. La séquence 3 l'affiche. Donc alors l'affiche يعني الإعلان. Donc la première semaine lecture et production d'une affiche. يعني affiche بمعنى يعني كتابة وإنتاج إعلان ما. La langue communication, les localisateurs pour situer dans l'espace. يعني سوف ترون les localisateurs pour situer dans l'espace بمعنى يعني المصطلحات الدالة على التموضع في الفضاء. localisateur. l'oral سوف ترون présentation d'une affiche، يعني سوف تقومون بتقديم أفيش، تقديم إعلان يعني. l'écrit analyse et commentaire d'une affiche، يعني سوف تقومون بتحليل و يعني commentaire ça veut dire تحليل والتعليق على إعلان، على أفيش. هذا بالنسبة لي première semaine. La deuxième semaine سوف ترون في la lecture la fonction d'une affiche، يعني الفونكسيون يعني la fonction بمعنى la fonctionnalité ça veut dire يعني لماذا يصلح هذا الافيش، لماذا يصلح هذا الافيش. la langue communication recommandation et conseil. recommandation et conseil. recommandation بمعنى يعني خطاب ل recommander quelque chose ça veut dire خطاب من recommandation بمعنى يعني النصيحة. recommander ça veut dire la conseil هي النصيحة، recommandation هي التوصية. إذا recommandation et conseil يعني التوصية والنصيحة. التوصية والنصيحة يعني كيف يمكن أن نكتب توصية أو نصيحة. ثم لدينا في l'oral description d'affiche ou d'image de presse. description يعني وصف، affiche يعني إعلان أو صورة للصحافة. في l'écrit production d'une affiche يعني إنتاج une affiche. ثم بعد la séquence 3 لديكم évaluation، يعني لديكم امتحان، عليكم أن تستعدوا. الامتحان في هاد لي 3 سيكونس اللي شفتو سيكون هناك امتحان لدينا ودروس للدعم أيضا soutien et remédiation. lecture analyse méthodique de la une d'un journal. langue communication exercice varié، يعني سوف تكون هناك تمارين متنوعة. l'oral présentation d'une affiche. l'écrit élaboration d'une affiche de publicité. إذن ثم séquence 4 l'interview première semaine. l'interview هو اللقاء الصحفي، يعني اللقاء une interview ça veut dire لقاء، ça veut dire لقاء بين الصحفي ويعني يعني شخصية عامة لكي يسأله عن مواضيع عامة، يعني هذا هو الانترفيو. la première semaine lecture les caractéristiques d'une interview، يعني interview يعني les caractéristiques هما المميزات ديال لقاء خاص. langue communication politesse et respect. politesse يعني التأدب ورespect الاحترام. l'oral الانترفيو يعني سوف يقوم التلاميذ بتجربة يعني القيام بانترفيو بينهم.
بين كل تلميذين يمكن القيام بانترفيو بينهم. l'écrit transcription d'une interview يعني كتابة انترفيو، يعني كتابة انترفيو. هذا بالنسبة للبروميير سومين. لا دوزيام سومين lecture لا فونكسيون دون انترفيو، يعني الوظيفة ديال الانترفيو، يعني لاش كيصلح هاد الانترفيو. لا لونغ كومونيكاسيون لا فراز انتروغاتيف بور سانفورمي، يعني الجملة يعني الجملة الاستفهامية من أجل يعني بور سانفورمي، من أجل المعرفة، من أجل أن نعرف. l'oral des questions en situation ludique. l'oral يعني أسئلة في وضعية محرجة. l'écrit production d'une interview، يعني كتابة interview، يعني إنجاز interview. la séquence 5 le fait divers. le fait divers، le fait divers هي لو في ديفير هو الحوادث، يعني الحوادث يمكن أن نقول حوادث الجرائم، يعني الجرائم التي يمكن أن تقع، يعني سرقة، اختلاس، قتل، اغتصاب. هذه الأمور تسمى لو في ديفير. إذن لا سيكونس 5 premier semestre lecture les caractéristiques et les composantes d'un fait divers، يعني الخصائص والمكونات d'un fait divers، يعني الخصائص والمكونات لجريمة. langue et communication le passé composé pour raconter un fait divers، يعني le passé composé بمعنى الماضي، يعني الماضي المركب من أجل حكي يعني وقائع لحدث ما، قد يكون جريمة وقد يكون حدثا خاصا، يعني حدثا يعني مثيرا يحظى باهتمام الناس لكي تكتبه الصحافة. الصحافة لا تكتب أي شيء، يعني تكتب أشياء مثيرة. l'oral présentation orale d'un fait divers، يعني تقديم شفوي لحدث ما. ثم l'écrit rédaction d'un fait divers à partir d'un canevas، يعني كتابة حدث انطلاقا من يعني الأحداث. إذن هذا بالنسبة للبروميير سومين. لا دوزيام سومين lecture identification d'un fait divers، يعني تحديد يعني الأحداث، يعني تحديد هذا الفي ديفير. langue de communication la nature et la fonction des adjectifs qualificatifs، يعني طبيعة ويعني لا ناتور يعني طبيعة، وفونكسيون وظيفة، طبيعة ووظيفة adjectif qualificatif. floral narration d'un fait divers à partir d'images ou de témoignages، يعني حكي يعني حكي جريمة انطلاقا من صورة أو témoignage، يعني témoignage هو الشهادة، انطلاقا من صورة أو شهادة شاهد. l'écrit rédaction d'un fait divers à partir d'une image، يعني كتابة يعني في ديفير انطلاقا من صورة. ثم في l'évaluation le soutien. في lecture عندنا l'analyse d'un interview. في la langue communication عندنا exercice varié. في l'oral عندنا écrit oral d'un fait divers. في l'écrit rédaction d'un fait divers، يعني هذا هو ليفالياسيون امتحان يكون على شكل على هذا الشاكله هذه. هذا بالنسبه لا تروازيام بيريود، يعني الدوره الاولى من السنه الثانيه. ثم عندنا الدوره يعني هذه الدوره الاولى من السنه الثانيه. ثم عندنا الدوره الثانيه من السنه الثانيه، يعني بيريود لا كاتريام بيريود. اذا يعني نخليوها الدوره الثانيه ونطلع على تفاصيلها. كما قلنا يعني أن سوف تكون على التركيز على لو تياتر، تركيز على المسرح، يعني وسوف يكون هدفكم، الهدف ديالكم كان في الدورة الأولى هو إنجاز جريدة مدرسية، يعني ان جورنال دو كلاس، جريدة القسم. بالنسبة للدورة الثانية سوف يكون هدفكم هو إنجاز بياس تياترال، يعني إنجاز عمل مسرحي. Voilà. Dans la présentation, كما قلنا, ce livre de français se veut instruire et divertissant. C'est ton livre, il t'accompagnera
une année durant, elle t'aidera à acquérir des connaissances et des compétences variées et utiles à toi de découvrir et d'en faire ton usage. يعني سبق أن قرأنا مثل هذه الجملة في l'avant propos وشرحنا كل المصطلحات الواردة فيها. إذا كما لاحظنا في السومير، كما لاحظنا في الفهرس، يعني لدينا دائما ثلاثة أنشطة أساسية: لا ليكتور، لا لونغ كوميونيكاسيون، لوغال et l'écrit. ولدينا أيضا نشاط، يعني لدينا نشاطان: ليفالياسيون اي سوتيان، يعني بمعنى التقويم يعني السوتيان التقويم والدعم. التقويم لكي يرى الأستاذ يعني مدى ضبط التلاميذ لما درسوه في الأسابيع الدراسية. ثم بروجي دو كلاس الذي هو إنجاز ان جورنال دو كلاس، يعني بالنسبة للدورة الأولى. وبالنسبة للدورة الثانية إنجاز une petite pièce de théâtre. إذا بالتوفيق للجميع، يعني بالتوفيق للجميع. وسوف نبدأ في يعني الأسبوع الأول، وهو مخصص بالنسبة للدورة الأولى لا بروميير سومين، مخصص لا بروميير سيكونس. لا بروميير سيكونس عنوانها لا اون يعني الأولى كما قلنا، وهي الصفحة الأولى من الجريدة. يعني شكرا على حسن تتبعكم، وإلى لقاء آخر.